وعصيناك فأمهلتنا، وإن رجعنا إليك قبلتنا. ها نحن ببابك واقفون، ولجناتك راجون، ولعفوك مؤملون، ومن عذابك مشفقون. نسألك يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا، نسألك يا الله أن تعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار، ورقاب والدينا وأزواجنا وأحبابنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. يا من يجير ولا يجار عليه، يا من لا ملجأ منه إلا إليه، اكلأنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بكنفك الذي لا يرام، واحفظنا بعزك الذي لا يضام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نستدفع بك هذا الوباء، ونعوذ بك من كل الداء، ونستجير بك من البلاء يا رب الأرض والسماء. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم خص منهم الآباء والأمهات وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واحم حوزة الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين بتوفيقك، وأيده بتأييدك، ووفقه وولي عهده وأعوانهم لكل ما تحب وترضى، واجزهم عنا وعن البلاد وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. اللهم احفظ رجال أمننا وجنودنا على ثغورنا، والقائمين على شؤون صحتنا. اللهم كن لهم عونا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، ومعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.